قصة حقيقية. سولف لي أحد الأصدقاء، يقول رحت أزور قبر أبوي، يقول من وصلت يم القبر سمع الصوت حنين يبكي، يقول تبعت الصوت وصلت لي لقيتها بنية شابة قاعدة على قبر شهيد شاب وبيتها علاليق اثنين سود. تقول له ذني مريت بالسوق وعرف الحاجات اللي تحبهن كلهن حافظتها، جبتهن وجيت ليك، وانا جيت ويا اهلي للزيارة وقلت لهم راح اطب ازور، ما زرت، شردت وجيت ليك لان مشتاقت لك. وقلت له شلت المغرب وخاف اهلي يحسون بغيابي، اريد ارجع لهم ولا اظن ناسيتك، فقبل لا اروح من اجيك مرة ثانية ايش محتاج اجيب لك وياي؟ ايش محتاج اجيب لك بعد؟ ايش محتاج اجيب لك بعد؟ دشداشة لو شيشة عطر، قل لها هديتيني هدي يحصر نظر حيل القبر. قلت لك اطلع علي، قال لها انخيله علي بلكتي فك باب القبر. ايش محتاج اجيب لك بعد؟ دشداشة لو شيشة عطر، قال لها هديتيني هدي يحصر نظل حيل القبر. قلت لك اطلع الي، قال لها انخيله علي بلكتي فك باب القبر. مشتاق اشوفنك يمن اصورك بقبر الطشرن فوق الجفن، لو ادري محتنية الي تلقاك اركض حافي، كان القبر بار الثلج من جيت صاير دافي. شخبارك شخبار عينك كحلتك، يا هل يسولف لك غزل ويناغي بيده بقدتك. قل لها متغيرة شجاك ايش غيرك، احكي لي شنو هالحيرك. قلت له غير انت عايفنا والليل وصبح والناس عرفت علتي، عمره احسه 18 وشيه بايق قدلتي، ويا اهلي ما اقعد ابد ظليت دوم اتخيلك، واركض واكظنها الصور ويلقون ابوس بصورتك. السويت بي قصرت، ما تدري اموت لو متت، ما فكرت ما قررت وين انا اروح لو رحت، وين اطوج وجهي ليا كتر والقالب ويطول عمر، والقلب اخ القلب، والقلب مات من القهر خلص اظن كل حيل. الله لا يطل اذا رامع لو الف تشيل، يا ولف احجز لي قبر يمك امن واستقر، وما حد يمد ايده علي ويبوق من عند الستر.